السلامة مرحبا بكم les Arveya. اليوم باش نشوفوا مع بعضنا كيفاش on va réaliser un maquillage jour avec les produits Arveya وباش نزيدكم surtout معاهم des astuces. شنو les produits اللي نجموا نستعملوهم pour réaliser le maquillage jour وشنو les produits qui sont nécessaires aussi pour réaliser un maquillage jour. باهي أول حاجة لازمنا un bon fond de teint. Bien sûr le fond de teint تاعنا Arveya كيما تعرفوا il est hydratant, il est super couvrant donc نجموا نستعملوه. أما احنا comme c'est pour un maquillage jour donc باش نخفوا الكوش نتاعنا. هي الحاجة الأولانية. الحاجة الثانية qui est nécessaire un bon mascara. Donc احنا bien sûr نحبوا un effet volume, نحبوا un effet allongeant donc هذايا pour le mascara donc باش نستعملوا long lash. Donc بعديكا نوريكم comment on va l'utiliser. Ensuite une bonne mine s'impose. شكون اللي ما تحبش تبدا عندها bonne mine. Donc pour cela l'astuce نتاعنا باش نشوفوها مع الماجيك بين اللي il va servir de fard à joues. نجمو زادا كيف une touche d'ombre à paupières et on peut l'appliquer زادا كيف sur les lèvres. وتولي عندنا une harmonie الكلها بيش والا روزي selon le teinte اللي حاجتنا بها. Donc احنا عندنا 3 couleurs on peut choisir la teinte اللي تساعدنا. بالنسبة اللاينر ولا لو كريون فما برشا نساء متعوده باش تكحل عينيها ولا باش تعمل اتري دايلاينر دونك بور سولا عندنا لو كريون Arveya pour les yeux donc on peut choisir احنا في الماكياج جور ديما ماذا بيا جيفيت الحاجه الغامقه معناتها جيفيت لو نوار دونك نمشي للتانت بلو عندنا لا كولور بلو كي تري جولي والا لو فير اذا كان بور ادوسير لو ريغار ونعطيو ديما ان ايفي لايت اي ليجي للخدمه ولا باش نخرجوا نقرا ولا اللي هو داكور دونك انا اخترت اللين المانكام تاعنا المزيانه اخترت لا كولور بلو اللي باش نوريكم بعديكا كيفيه الاستعمال نتاعو والا فما برشا نساء ومستانسه ياسر متعوده باللاينر لابليكاسيون دايلاينر دونك ماذا بيها التراس سون ريغار دونك انا هوني ننصح استعمال لاينر يكون جيد برشا سورتو كيما قلنا بور ان ماكياج جور ماذا بينا ما يكونش تري ايبي ما يكونش تري اكسنتوي تنوريكم كيفيه الاستعمال نتاعو اي bien sûr pour معناتها نعطيو للريغار نتاعنا معناتها on le trace comme il faut ما ننساوش لو سورسي لو سورسي زاد كيف on va le tracer وتنوريكم الطريقه كيفاش اول ايتاب ديما دونك لو فون دو تان قبل ما avant d'appliquer le fond de teint ما ننساوش surtout l'application نتاع الكريم دو جور نتاعنا. D'accord, donc crème hydratante est importante avant l'application. احنا déjà عملناها على لين قبل ما نحطوا le fond de teint. Donc le fond de teint تاعي نجم نستعمله بالبانسو ابليكاتور كيما قاعدين تشوفوا والا بالليبانش Beauty Blender. L'applicateur pinceau, l'astuce نتاعو, le plus نتاعو c'est que l'application نتاعنا باش تكون très légère, contrairement لل Beauty Blender ولا l'éponge. Donc كيما تعرفوا في الفون دو تان تاعنا Arveya عندنا 3 تانت. احنا باش نختاروا تانت اللي تساعدنا bien sûr. ديما l'application طلعوا الفوق. الماكياج جور نتاعنا راهو ما يستحقش برشا وقت. معناتها ماكسيموم 5 دقائق وانا بيان ماكيي. surtout les astuces اللي باش نعطيهم لكم. Donc كيما تشوفوا la couche elle est légère, bien étalée, uniforme et elle est légère معناها انا الانتنسيتي نتاع الفون دو تان تاعي نتحكم فيه كيما انا نحب بال la pose et l'application. Donc كاني نحب une couche épaisse باش نخدمها un peu plus épaisse avec une éponge ou كان نحب une application légère نخدمها بالبانسو applicateur et qui va donner un effet très naturel. ما ننساش زاده au niveau des cernes نتعدى un peu plus épais معناتها نخشن شويه الكوش نتاعي باش نغطي لي سير. نتعدى توا للماجيك بين كيما تشوفوا دونك لين عملت لها اون بارتي دونك باش تشوفوه كوم بلوش ياسر حلو عطا لا كولور ان بو بيش دونك اخترت لو نيميرو 3 بور لين. حبيت نوريكم هنايا كيما تشوفوا دونك حطيت جوست لو برودوي دونك باش نوريكم كيفاش تخدموه. ناخذ الماجيك بين نتاعي اي نعمل ان بوتي ديسان كيما تشوفوا هكا
L'avantage نتاع الماجيك بين نتاعنا سي كو نجم نخدمو زاده بالفوشه نتاع الفراجو نحل بالكدا البرودوي نتاعي باش يعطيني ان افي بون مين. باهي قول قايل زعما شنو الاولاني فون دو تان الاول بيان سور من بعديك اسكو نعمل بلوش اسكو نعمل روج ليفر اسكو نعمل ماسكارا دونك ما فماش معناتها طريقه ما فماش دي زيتاب معناها للابليكاسيون. دونك انا عملت ديريكتومون الفراجو باش يظهر المكياج نتاعي باش نجم نشوف ان بو شنو اللي لو تراساج اون فادير. تعدى توا رابيدمون لو سورسي نمشط لي سورسي نتاعي. دونك الكولور اللي خديناها اون كولور ليجيرمون فونسي باش نقربوا للكارناسيون نتاع لين نقعدوا تري ليجي في الابليكاسيون باش ما يبداش برشا تراساج معناتها واحد ماشي يخدم ولا ماشي نقراو معناتها لازمنا نكونوا naturel et soft surtout. On va vers le maquillé sans être maquillé. معناتها قد ما نبداو في دي طون نيود ناتوريل قد ما ميوسي وقد ما احلى. Voilà. Donc une fois سطرنا الحواجب donc on a structuré l'œil. نعاود ناخذ الماجيك بين نتاعي تانت ان بو بيش باش نقعد ديما في نفس الهارموني ونخدم شويه لاركاد سورسي لاركاد دو لوي. دونك ماجيك بين نجمو نحلوه سوا افيك لي دوا ولا بالبانسو بلوش نتاعنا باش يعطي بون مين للغوغار. فوالا دونك ان غوغار تري ناتوريل. بيان سور بعديكا باش نتعدى للكريون باش نحاول نعمل لها à l'intérieur de l'œil باش نسكرو العين une couleur bleue naturelle معناتها pour donner un regard doux. بالنسبة للايلاينر pour les clientes ولا pour les personnes اللي يحبوا un traçage d'eyeliner donc الفوتر نتاعنا يفاسيليت l'application معناتها يسهل الطريقة ديما au milieu de l'œil غاتسيل ونحاول جو تراس ان تري يبدا جيد ما نمشيوش للتراساج الخشين pour le maquillage jour. Donc كيما تشوفوا l'effet est très naturel. Lynn elle est maquillée mais sans être maquillée كيما قاعدين نشوفوا باش نكملوا توا بالماسكارا نتاعنا. دونك خديت لو لونغ لاش نحطوا البروس نتاعنا milieu de l'œil ونمشي en mouvement de zigzag 3 à 4 fois باش نخدم le volume et l'effet allongeant. بعديك ندخل coin interne de l'œil كيف نفس الطريقة. تو نتعداو دونك بور لا بوش اخترت قعدت في الماجيك بين نيميرو 3 باش تبدا عندي اون هارموني كيما تشوفوا ناتوريل فرد لون بالنسبه للبلوش بالنسبه للامبرا بوبيير باش نكمل الفوم زاده جو لو تراس لو بلوس زاده كيف لاستوس سي كو الماجيك بين نتاعنا نعملوا به نوتر كونتور ونعملوا به لو روج ا ليفر. دونك سي ان برودوي اون فا دير معناتها يعمل لي براتيكمون تو مون ماكياج نزيد معاه جوست لو فون دو تان لو ماسكارا ou le crayon d'yeux ou le sourcil. Donc أول حاجة نبدأ بالكونتور نتبع bien sûr الفورم نتاع الفم تاعي ومن بعد نعبي بشوية بشوية كما قاعدين تشوفوا. Donc, كيما تشوفوا توا الريزولتا فينال نتاع notre mannequin Lynn bien maquillée, un maquillage jour très léger. Elle est bien maquillée mais sans qu'on le voie. Et bien sûr, كيما تشوفوا le résultat, il est très naturel. Les produits Arveya نتاعنا bien sûr. Donc un tout petit peu شوية fond de teint, le mascara bien sûr, le crayon yeux bleu. برشا عباد ينجموا يقولك أنا ما نحبش le bleu ما يواتينيش ولا ما نحبش le vert mais c'est très joli. كيما تشوفوا Lynn, il est très léger, fine وبرشا
le passage du crayon. بالنسبة للايلاينر دونك لين حاطة ايلاينر مي جيد ياسر ماهوش ايلاينر خشين باش نمشيو باغ اكزومبل الفرح ولا بلاصة دونك نجم نحطوه فاسيلمون. لو فيت كي سوا فوتر كيما تعرفوا الباساج نتاعو تري فاسيل. كريون سورسي نمشطو زاد حواجبنا بالكدا اون لي ماكي باش ما يبداوش بالفون دو تان ما يبداوش بيض دونك خدينا لو كريون ايبرو ارفيا. Et notre Magic Pen, le maquillage est réalisé par le Magic Pen. Donc le fard à paupières par le Magic Pen, le fard à joues par le Magic Pen, contour et rouge à lèvres par le Magic Pen. Voilà. Donc pour un résultat très naturel, où y est les produits Arveya internes. Ou haka kona, amana astuce beauté, maquillage jour avec Arveya.